عسلامة يا جماعة، مرحبا بكم في برنامجكم الكوجينة البراسية. توا وقتها بنينة من عينة البصل باش نعملوها في سليطة سهلة وبنينة. أول حاجة عندي ماء يغلي باش نحط البراسية نتاعي تيب. هوني ملحو مليح، البراسية تحب الملح. جماعة الكل يدخلوا في الماء. Entre-temps سهلة ياسر راهي la recette خاطر هي presque faite. باش نحضروا حاجتين. اول حاجة عندي عظم يابس، des os durs هوني. Hop، باش نحضر خليط متكون من العظم اليابس. هوني العظم اليابس حالين، soit تاخذوا كيف من هكا une râpe وترابيوها العظمة. En fait c'est une astuce نتاع اسرع طريقه pour avoir عظم يابس كيف من هكا râpé، تعملوا به سلاطه، تحطوه في les sandwichs كيما تحبوا نتوما. Et voilà، bon نغسل يديا quand même. Donc عندنا البراسيه قاعدة تيب، لازمها تيب مليح في ماء يغلي مالح. عندنا عظمتين عملناهم hachés، باش خلط عليهم التن. Hop، شوية تن باش خلط عليهم. شوفوا كان حاجات اللي احنا نحبوهم التوانسة. باش خلط عليهم مايونيز، donc مغرفتين باهي المايونيز حتى معبين. باش خلط عليهم فلفل بر العبيد. كان نتوما ماذا بيكم تقعدوا كان بالصوص اويكوس، خاطر اويكوس نتاع ديليس ما فيهش سكر، du coup تنجموا تستعملوه للعباد. نحكي مع العباد اللي تعمل في ريجيم. Alors hop، هذايا presque حضر، مازال باش ناخذ كعبه قارص. Hop، ونعملوا ال zeste نتاع القارص. ننصحكم d'ailleurs بالقشره هذه ابن حتى من ال jus ساعات dans certaines préparations bien sûr. Voilà. Et enfin الكزبر. الكزبر فما شكون ما يحبوش ما يستعملوش، يعوضوا بالمعدنوس، يعوضوا باللي يحب هو. انا نموت عليه، انا اللي هو التابل ال frais. Et voilà le travail. هذوما الكل خلطوا مع بعضهم وصدقوني حاجة بنينه ياسر. Donc هذايا الخليط باش نحطو de côté. De l'autre côté عندي خليط اخر، نقلب ال planche de travail، اللي هو متكون من كعبتين ياغورت اويكوس. هذا c'est vraiment pour la fraîcheur، باش يذكرنا مطعم معناتها مطعم la fraîcheur نتاع ال poireau vinaigrette. Donc عندي كعبتين اويكوس nature بالطبيعة. هوني باش نحطوا لهم، باش نعطيهم شوية قوة، باش نحطوا لهم شوية ثوم، مش برشا. Hop، ثوم مرحي مليح لازم. هوني par contre je vais avoir besoin du jus نتاع القارص. Donc كعب القارص استعملتها الكل، استعملت ال jus نتاعها واستعملت ال zeste نتاعها. هوني باش نجيبوا شوية acidité، الملح والفلفل اكحل. Et un petit rappel للتابل الفريش، هوني باش نستعمل التابل معناتها التابل نتاعنا الفاح quoi، مش الفرشك. توا juste باش نستنى البراسيه نتاعي باش تطيب، اللي هي presque طابت، دقيقتين ونتلاقاو pour le dressage. À tout de suite. عندي البراسيه نتاعي طابت وبردت. Alors une petite astuce، كي تخرجوها من الماء directement تحطوها في ماء بالثلج، هكا تقعد خضراء، وحتى ولو تبدا طيبة مليح تقعد ديما خضراء مليح وما تكملش تزيد تطيب. نحبوها طيبة قد قد، مش ناقصه تيب ومش ياسر طيبة، شاده روحها شوية كيما الكعبة هذيا ريتوها خضراء وطيبة مليح. باهي توا باش ناخذ الصوص نتاعي. Hop، وباش نحطها كيف من هكا. هذيا ال base تاع السلطة نتاعنا، d'accord، باش تعطينا هي اللي باش تبرد لنا، هي اللي باش تجيب لنا الثوم، باش تجيب لنا هذوك الكل الحاجات هذوك الكل. توا باش نحط les poireaux نتاعي. Voilà، هذايا البراسيه. الخليط نتاعي عملت منه برشا خاطر كنت شيخه عليه وعامله عليه جو، donc نجمو تعملوا اقل من هكا خاطر باش نجي نحطو من الفوق. Voilà، و bien sûr اهم حاجة. في ال recette هذيا هو الزيت نتاع Triodor. الزيت نتاع Triodor اللي هوني باش يكمل لنا ال recette نتاعنا. En fait هو اللي باش يعمل le liant في ال recette. Donc انا نشدو كيف من هكا، impeccable. نهبطو زاد على الصوص خاطر الصوص لازمها شوية زيت. Et voilà. Et enfin باش نكمل بشوية وريقات كزبر باش نزين بيهم la recette نتاعي اليوم نتاع البراسيا، سلطة البراسيا على طريقتي، على الطريقة الصيفية. En fait كيما نحبها انا، نحبها تبدا بنينه، نحبها تبدا حاره، نحبها تبدا فرشكه زاده كيف كيف باللويكوس، نحب الزيت. Donc j'espère اللي عجبتكم la recette. N'hésitez pas كما قلت لكم باش تتفاعلوا معنا كل مرة على les réseaux sociaux. نفرح برشا كي تبعثوا لي des messages يا جماعه. شهية طيبه، bye bye.